السلام عليكم، اهلا بكم. اليوم ندير معكم اللوبيا بطريقة سهلة. كنفزقوا اللوبيا في الماء سخون واحد 2 سوايع، من الاحسن نفزقوها في الليل ونطيبوها في الصباح. خص يكون الماء ديال الشتاء ولا ديال القراعي اللي كنشريوه من الحانوت. الماء ديال الباهيه هما اللي كيطيبوا، اما ديال الروبيني ما كيطيبوش لوبيا ولا العدس ولا. كنقيوها وكنديروا واحد الكاس ديال الزيت مخلط، زيت ديال العود وزيت عادية، واحد لتر ونص ديال الماء. وكنديروا اللوبيا وكنجمع كلشي في طنجره بلا ما نشحرو بلا والو. الا عندكم طوماطيش ديال الحوك ديروه، ما عندكمش معليش. وكنديروا البصله ضرورية، ونشدوا عليها واحد ساعة تكون واجدة. وكنشكركم على المتابعة. بسلامه عليكم.